امي شو صاير لك؟ من اخر مرة قعدنا فيها على الغداء وصحتك عم تتدهور، عم بتضلك مريضة. مش راضي عن شي يا أمي، مش راضي ولا عن شي. مش راضي عن خطبة وائل ومروة؟ أبدا، بدي دخلها بيتي مع أنها اعتذرت منك. هيدا كله تمثيل أمي، تمثيل. هيدي إذا فاتت على بيتنا لتخربنا كلنا سوا. بكفيني مشاكلك مع سوزي. أمي، أنت بتعرف إنه وائل عنيد، بده يعمل اللي براسه. مروة مثل ما مبين عليها ذكية وشخصيتها قوية. بدها تهلكه لخيك. بكرة شوف. أكثر من سوزي؟ سوزي معترة أمي، كل ذنبها إنه ما بتجيب ولاد. سوزي إذا بتحمل بتتغير كل حياتك وبتنحل كل مشاكلك. بس هيدا خيك الحمار إذا أخدها لمروة لتركضوا وراها مثل الكلب. وين سوزي وين مروة؟ كل الحكي ما بيفيد، رح يضل راكد وراها ليتجوزها. عجدتي مش رح خليه يتجوزها طالما أنا عايشة، مش رح اسمح يكسر لي كلمتي. مبين عليك تعبانة، رح عيط لسوزي خيتي تساعدك. شو عرفت عن نديم؟ هلا صار بالك مشغول عليه؟ انه في خبز وملح بيناتنا، انه شاين علي اشوفه محبوس ومش قادر يساعده. يا ابني اللي بيوقع بتروح عليه، فدير بالك على حالك ما توقع. بس اذا انا بوقع في روس كبيرة بتطير معي. إذا هيك تفكيرك صدقني هالحكي ما بينفعك. خير، قال أشرف عايزتيني. سوزي حبيبتي ناوليني الشكل. هاد؟ ايه هيدا. سوزي حبيبتي فيك تحطي لي اياه على كتافي. حبيبتي هلا صرت حبيبتك؟ انت من زمان حبيبتي. من لما فتت على هالبيت. حبيبتي فيك تناوليني كباية المي عن الطاولة. أنا رايحة على أوضتي. حبيبتي خلصنا بقى، لسه طلبات طلبات، أنت وابنك جننتوني. أنا مالي خدامة عنكم، ما حدا لكم تقلعوا ولا مراء، عم تفهمي؟ اخرسي. لا ما رح أخرس، أنت اللي بتخرسي. عم تعلي صوتك علي يا واطي. لسه بتقلك حالك بدي إيدك؟ سوزي القديمة الضعيفة المكسورة بدك تنسيها، ماشي؟ هديك سوزي خلاص انتحرت، ماتت، ماتت مع ظلمك وظلم ابنك، ومثلي مثلك بهذا البيت من يوم ورايح. ست، شو؟ ست. ما خلق اللي بده يعلي صوته علي يا واطي يا عاقر. عاق شو؟ عاقر؟ حبيبتي ابنك اللي عاقر يا ست هدى، ابنك هو اللي عاقر يا ست الستات. لبسني تهمة اني ما بجيب اولاد سنين وايام، وانا تحملت وسكتت. بتعرفي ليش؟ لأنه جبان، ما بده يعترف وما بده يتعالج، خايف منك ومن لسانك ومن لسان العالم. حرمني من كلمة ماما، يا بلا قلب بلا رحمة انت وياه. بتعرفي ليش صبرت على ابنك؟ لأني حبيته، حبيته من قلبي. بس انت ولا لحظة ولا ثانية قدرت حبك. أنا ما بطيقك، بكرهك بكرهك. خرسي.